السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ هانيين بخير، كلشي هو داك، اموركم هانيه. تكمله الفيديو اللي لحت لكم في فيسبوك، ال reels اللي لحت لكم في فيسبوك، تكمله الفيديو هو غنلوحو لكم دابا كامل في يوتيوب. جيت ندوي لكم على جواز سفر تشيلي، جواز سفر تشيلي والمميزات ديالو وشحال من دولة يمكن لك تدخل ليها بلا فيزا. تبعوا معايا الفيديو من الاخر، خليكم مع هاد القيطات الخوت. ملي كيحل الشريجم كنحل البالكون، اجواء كيفاش دايره، اجواء صيفيه، الشمس تبارك الله، اللهم زيد وبارك. كاينه واحد 28 درجه ديال الحراره، حنا راه باقي عندنا الصيف، الصيف ما غيسالي حتى لشهر 3. وخليكم معايا الخوت الفيديو من الاول حتى الاخر. اول حاجة كي درتو مع رمضان، ايامكم غادا دايزه زوينة بخير، تقبل الله صلاتكم وصيامكم. ثاني حاجة الخوت، واحد الدري صاحبي مجوج شي ليا وكيسولني ديما، ماشي كيسولني ديما كاع، كيسولني كل نهار كيفاش اخويا انا مزوج بالسيده شيليه وقدينا كاع الوراق وجبتها لعندي وصايبت كاع الترجمة ديال الوراق ودرت كلشي، وملي رجعت هي لبلادها دفعت الفيزا ديالي ورفضوها ليا. اول حاجة غادي ندوي لكم الخوت على جواز السفر تشيلي والمميزات ديالو، شحال من دولة كيدخل، وعاد غادي نجاوب الدري صاحبي في هذا الفيديو هذا. اول حاجة الخوت، جواز السفر تشيلي كتعتبر الرتبة 16 عالميا. جواز السفر المغربي ديالنا حنايا خضر ما كيطيبش كتعتبر الرتبة ما عرفت 48 ولا 46، ما بقيتش عاقل مزيان. هادشي اللي كاين الخوت كيتعتبر 16 عالميا، ويمكن تدخل به 76 دولة، 76 دولة، 176 دولة، عفوا الخوت، 176 دولة يمكن تدخل لها بجواز سفر تشيلي بلا فيزا، بدون تأشيرة، قطع وسير. ولكن خصك تكون هنا كاينين اجراءات هنا حتى هي تبارك الله طوال ديال المسافات الطويلة، خاصك تضرب هنايا 5 سنين وما خص يكون عندك مشاكل، وخص تكون عندك ضروري الخدمة، ضروري contrat ديال الخدمة. انا نجاوب الدري صاحبي بهاد القضية ديال ال contrat ديال الخدمة، ضروري تكون عندك شي خدمة وتكون شي خدمة قارة اللي فيها ال contrat دائمة، يلاه يمكن لك تصايب بها الوراق. وهادشي اللي كاين الخوت. ثاني حاجة، تحية ليك اخويا، بلا ما نذكروا الاسماء، راه الدري صاحبي غيتفرج هاد الفيديو وغادي يفهم ال plan كامل. مع ديما كيسولني ديما كيسولني ديما كيسولني، قلت غادي نكرافي فيديو ونلوح ال reels في فيسبوك ونلوح الفيديو كامل في يوتيوب باش نجاوبو ونجاوب كاع ناس اخرين اللي غادي يسولوني. واخويا الشي امريكا اللاتينية خصوصا هنا البلاد التشيلي، اول حاجة هي البلاد الوحيدة اللي ال passeport ديالها يمكن ندخلك الميريكان بلا فيزا. ثاني حاجة هي الاولى، هي ال top، هي اللي منظمة، هي اللي شحال من امتيازات كتستافد منها في جميع البلدان ديال امريكا اللاتينية، هي بلاد الشيلي. حيت عندهم ال passeport عندهم قوي، وعندهم العملة البيسو طالع على جميع البلدان الاخرى، وعندهم السميك طالع. انا نجاوبك اخويا، دابا الشيلي ما ندويش على الناس الدراري قدام ولا الناس اللي كاينين هنا واحد 10 سنين 8 سنين 15 عام، راه كاينين تبارك الله اللي عندهم الدراري هنا. تحية لكم كاملين، dédicace للاخوان اللي كاينين هنا كاملين في الشيلي، الدراري صحابي. ما كندويش على 8 سنين ولا 10 سنين، هادي شحال هادي، ولا كندوي على من 3 سنين الفوق ولا كاع من 4 سنين الفوق، من 2020 الفوق. القوانين اللي هنا في الشيلي راه كيتبدلوا كل عام، الاجراءات اللي كانوا شحال هادي راه ماشي هما الاجراءات اللي كاينين دابا. راه تكون مزوج ولا يكون عندك فلوس في ال compte ولا تقدر دير الفيزا ويرفضوها لك. علاش الخوت؟ حيت دابا امريكا اللاتينية هاجوا عليها البلدان الاخرين اللي قراب ليها بزاف، عندك الفنزويليين، عندك الكولومبيين، عندك اوروغواي، اكوادور، كوستاريكا، الهايتيانو، كل شيء كيدخل للشيلي، شي كيدخل لهم من البحر، شي كيدخل لهم من السماء، شي كيدخل لهم من تحت الارض. علاش؟ كل شيء باغي يصايب الاوراق ديال الشيلي، كل شيء باغي يقلب على خدمة هنا، كل شيء باغي، حيت هنايا كاين الفلوس، كاين الصرف، ماشي بحال البلدان الاخرى كيعانيو ديال بصح. هاد الدولة ديال تشيلي راه ماشي بحال الميريكان ولا ماشي بحال اوروبا ولا pays scandinaves، ولكن هما هنا في امريكا اللاتينية كيتعتبروا هما الاولين. داكشي علاش اخويا ملي انت صايبتي الفيزا واخا مجوج هنا راه ما كيعترفوش بالزواج ديالنا هذاك اللي كديرو في المغرب ودير ال apostille ودير الاوراق، هادشي كان شحال هادي. اما 3 سنين لقدام ولا 4 سنين لقدام ولا قول من 2020 ل 2024، الا ما كانش عندك contrat ديال الخدمة ولا شاف لك شي واحد وجيتي تخدم هنايا وتضرب تمر، خاصك تضرب العذاب هنا عندهم، عادي يصايبوا لك هما الاوراق. الصحة فابور، مرض تيداووك فابور، كاينين شي ادوية كيعطيوهم لك فابور، كاينين شحال من الحوايج كيعطيوهم لك هنايا ماشي مشكل فابور، ولكن راه خاصك تخدم، خاصك الدمر تماره. هنا ما كيعترفوش بالزواج، يكونوا عندك الاولاد ولا يكونوا عندك ولا تكون مزوج، هنا دبر راسك، هذيك كتعتبر حرية ديالك انت، هذاك الشيء كيبقى privé ديالك انت، كيبقى خاص ديالك انت، تزوج ولا ولاد ولا طير ولا نزل، هما ماشي شغلهم، داك الشيء كيبقى ديالك، فهمتي؟ الا ما كانش عندك contrat ديال الخدمة هنا ولا جيتي للشيلي هنايا، تقدر تخلص مدرسه باش تعلم اللغة الاسبانية ولا l'anglais ولا شي حاجة بحال هكا، وتقدر ديك الساعة تجي وتخلص لهم المدرسة قبل ما تجي، تعاونك في الفيزا هذيك باش تجي هنا، هذا plan عاوتاني اخر، تعاونك في الفيزا باش تدخل هنا للشيلي، وعاد ملي تجي هنا قلب ديك الساعة على شي خدمة ولا شي حاجة، وهذيك الخدمة اللي غاي هنا كيسنيو معاك contrat فاش في الاول فاش كتخدم وكيلقاو كتخدم مزيان وغادي strict وغادي direct، اول حاجة كيعطيوك contrat ملي كضرب واحد السيمانة ولا 10 ايام، اول حاجة كيعطيوك contrat في 3 شهور، من وراء 3 شهور كيعطيوك contrat دائمة تبقى معاهم ديما. الا كنتي ناضي وكنتي كتخدم ناضي ومولف على تماره ديال المغرب، حيت هنا كاين موجود الخدمة ولكن راه كضرب تماره، اللهم زيد وبارك. وثاني حاجة الا بغيتي تجي لامريكا اللاتينية راه خص ضروري يكون عندك اللغة، ضروري. والصبليونيه ماشي شي لغة صعيبة، اللغة ديالنا العربية راه اصعب لغة في الكون، اصعب لغة في العالم. وهذا الشيء اللي كاين الخوت. وجاوبت الدري صاحبي بلا ما نقول السمية ديالو، تحية ليك عاوتاني من هنا. والخوت اللي عجبوا الفيديوهات اللي كندير like، abonner، partage، ومرحبا بكم كاملين عندي في القناة عصام هادي، مزيد من الدعم. تحية للوالدين والصحاب والخوت والعائلة وكل ما كيعرف الساميكاس. الله معاكم الخوت، تشاو تشاو.